واش عرفتوا الاخوان هاد الحديقه هذه اش من دوله جات؟ لانها كتعتبر من اخطر حديقات الحيوانات اللي كاينين في العالم. شوفوا معايا الطريقه كيفاش كيدخلوا الناس في هاد الشاحنه هذه باش كيدخلوا كيشوفوا الحيوانات. علاش؟ لان كيتواجد فيها جميع انواع الحيوانات والحيوانات الخطيره. انا غادي نسهل عليكم وغادي نقول لكم ثلاثه ديال الدول، وانتم اللي عارف يكتب لي في التعاليق اش من دوله جات هاد الحديقه اللي كتعتبر من اخطر الحدائق ديال الحيوانات اللي كاينه في العالم. واش الصين ولا جنوب افريقيا ولا الهند؟ كتبوا لي في التعاليق نشوفكم واش عارفين ولا ما عارفين والو.